السلام عليكم إخواني المتابعين، أخواتي المتابعات، مرحبا بكم في قناة يوسف بن الله الرياضيات. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كما عودتكم كل أسبوع اليوم درس جديد يهم ثالثة إعدادي. عنوان الدرس هو الحساب المثلثي. غادي نشرحو ما معنى الحساب المثلثي، شرح بسيط وموجز، ويعني في متناول الجميع، يفهمو الجميع، اللي عند سوبيريور في الرياضيات ولا اللي شويه في المتوسط غادي يفهم الدرس ان شاء الله. اول حاجه في الحساب المثلثي غادي نبداو بجيب تمام زاويه حاده. شنو هو جيب تمام زاويه حاده، او كما يرمز لها في الرياضيات بكوسينوس اكس؟ هذا هو جيب تمام زاويه حاده، تنسميوه حنا الكوسينوس. ما هو الكوسينوس؟ الكوسينوس يعني تناخذ واحد المثلث A B C، مثلث قائم الزاويه في A، تناخذ واحد الزاويه بحال كوسينوس سي. التعريف العام ديال الكوسينوس ما هو؟ هو الضلع المحادي للزاويه على الوتر. فهمنا؟ يعني الكوسينوس هو الضلع المحادي للزاويه اللي بغينا نخدموا عليها، بحال عندنا حنا الزاويه سي على الوتر. الوتر ديال مثلث قائم الزاويه كما شرحنا في مبرهنات فيثاغورس، وهذا هو الوتر. يعني الوتر تيكون لتحت، تيكون في المقام، والضلع المحادي للزاويه تيكون في الوسط. الى ضلع اللي تناخذ هو هذا. الضلع المحادي اللي شاد في الزاويه وشاد في الزاويه القائمه، حيت هذا راه محادي للزاويه، ولكن تنقولوا المحادي للزاويه ونديروا حدا القائمه. يعني الضلع اللي شاد في الزاويه وشاد في الزاويه القائمه. بتطبيق يعني اش من ضلع؟ هو AC على BC، يعني AC على BC على الوتر. نعاودوها عاوتاني، كوسينوس او ما يسمى باللغه العربيه جيب تمام الزاويه هو الكوسينوس. كوسينوس اي زاويه هو الضلع المحادي للزاويه القائمه، ولا الضلع باللغه الدارجه العاميه المغربيه، والضلع اللي شاد في الزاويه وشاد في الزاويه اللي بندير لها الكوسينوس والزاويه القائمه. يعني الضلع هذا بحال بالنسبه لبي، الا بغينا نديرو الكوسينوس لبي، اين الضلع اللي بغينا ناخذو في الوسط هو هذا AB، اللي شاد في الزاويه وشاد في الزاويه القائمه. والوتر راه ما تيتغيرش، الوتر ديال مثلث قائم الزاويه هو اكبر ضلع، هو اللي تيكون متقابل مع الزاويه القائمه. الوتر ديما هو اللي كيشوف الزاويه القائمه. فهمنا دروك؟ الكوسينوس هو الضلع المحادي للزاويه القائمه على الوتر. هذا هو لو كوسينوس. غادي ندير واحد تطبيق عادي. عندنا A B C، عندنا هنا 5، عندنا نديرو يعني 4، هنا 3. يعني إلا بغينا نحسبو الوتر تنديرو مبرهنات فيثاغورس. مبرهنات فيثاغورس تقول لنا BC أس 2 يساوي AB أس 2 زائد AC أس 2، يعني BC أس 2 اش بتساوي لنا؟ 3 أس 2 هي 9 زائد 4 أس 2 16، يعني 9 زائد 16 هي 25. إذا بي سي أس 2 تساوي 25، يعني بي سي تساوي جذر 25 اللي هي 5. شي علاش 5؟ يعني في مثلث زاوية قائمة ماشي تنجيو تنحطو الأعداد يعني بطريقة عشوائية، ضروري ملي يكون هذا الوتر تيحقق لنا مبرهنات فيثاغورس. شي علاش حطيت 3 4
هنا 5 ولا نحط 6 8 10 يعني ضروري تكون مبرهنة فيثاغورس محققة. دابا بغينا نحسبو الكوسينوس ديال الزاوية بي. كوسينوس بي اش قلنا؟ الضلع المحاذي للزاوية القائمة ها الزاوية بي، ياك؟ ها الزاوية القائمة، الضلع المحاذي هو ا بي على الوتر بي سي، وبتطبيق عددي يعني ا بي تساوي 3 على 5. نمشيو لكوسينوس ديال سي. كوسينوس سي اش تيساوي؟ الضلع المحاذي للزاوية القائمة اللي هو ا سي على الوتر يساوي 4 على 5. يعني ساهل الكوسينوس. عطيوني مثلث تندير الزاوية اللي عطاوني، تنشوف الضلع المحاذي للزاوية القائمة على الوتر. يعني أمثلة تعطيو في التاسعة، تنهضر على التاسعة الثالثة إعدادي. أمثلة تعطيو يقدر يعطيوك مثلث ويعطيوك هاد الأعداد، ولا حاجة أخرى. علاش أنا قريتكم مبرهنات فيثاغورس قبل من الحساب المثلثي؟ يقدر يعطيوك هاد الأضلاع وتولي انت دير مبرهنة فيثاغورس باش تحسب الضلع بي سي، عاد باش انك تحسب لي كوسينوس والسينوس. فهمنا؟ غنمشيو دابا للسينوس او جيب زاوية حادة. جيب زاوية حادة. هنا جيب زاوية حادة، هنا مثلث قائم الزاوية في ا بي سي، مثلث قائم الزاوية في شنو هو السينوس او الجيب؟ سينوس دو اكس اون جينيرال، عندي لك تعريف اون جينيرال، هو الضلع المقابل للزاوية، الضلع المقابل للزاوية على الوتر. يعني الزاوية الضلع اللي مقابل لها، أو بمعنى أصح الضلع اللي تتشوف فيه الزاوية بالطريقة الدارجة، الضلع اللي تتشوف فيه الزاوية بحال الزاوية بي سي. اش من ضلع تتشوف فيه؟ هو أ سي. الزاوية سي اش من ضلع تتشوف فيه؟ هو أ بي على الوتر. يعني بحال الكوسينوس بحال السينوس، ديما المقام هو الوتر. يعني بحال غناخدو مثال ديال سينوس بي. شنو هو الضلع المقابل للزاوية بي؟ يعني الضلع اللي تتشوف فيه هو أ سي على الوتر اللي هو بي سي، يعني 4 على 5. عندنا السينوس ديال سي، يعني المقابل للزاوية سي اللي هو أ بي على بي سي تساوي لنا 3 على 5. نقدر ناخدو السينوس ديال أ. السينوس ديال أ الزاوية أ شحال فيها؟ 90 درجة. شنو السينوس ديالها؟ هو الضلع المقابل للزاوية. شنو هو الضلع المقابل للزاوية؟ هو الوتر نيت، هو بي سي على الوتر. يعني التعريف ديما على الوتر، ديما المقام على الوتر. شنو هو الوتر عندنا؟ بي سي. بي سي على بي سي هي 5 على 5 اللي هي 1. يعني سينوس ديال 90 درجة 1، وهذا من الزوايا. يعني عندكم الزاوية 0 و30 و60 و45 و90 زوايا اعتيادية. غنعطيكم في الآخر شحال يساوي السينوس ديالهم والكوسينوس والطونجون ديالهم. يعني ها هي لقينا، يعني تيكون الضلع المقابل للزاوية على الوتر. نفهمو دروك.
دوزنا دابا الكوسينوس. شنو هو الكوسينوس؟ هو الضلع المحاذي للزاوية على الوتر، والسينوس هو الضلع المقابل، يعني اللي تتشوف فيه الزاوية اللي مقابل مع الزاوية على الوتر. هذا هو الكوس والسينوس. بغينا نمشيو للظل اللي هو طونجون، ظل زاوية حادة. عندنا A B C مثلث قائم الزاوية. شنو هو التعريف ديال الطونجونت؟ طونجونت ديال الزاوية إكس هو الضلع المقابل للزاوية على الضلع المحاذي للزاوية. طونجونت هو الضلع المقابل للزاوية على الضلع المحاذي للزاوية، أو بمعنى آخر طونجونت إكس يساوي سينوس إكس على كوس إكس. السينوس مقسوم على الكوسينوس، إما ناخذ الضلع المقابل للزاوية على الضلع المحاذي للزاوية، أو نديرو السينوس على الكوسينوس وعاد تعطينا هذه النتيجة. نشرحها لكم. بحال طونجون سي، شنو هو السينوس ديال سي؟ السينوس ديال سي من الزاوية المقابلة، السينوس هو الضلع المقابل AB على الوتر. وشنو هو الكوسينوس ديال الزاوية سي؟ هو الضلع المحاذي AC على الوتر. بغينا نختزل الوتر مع الوتر، شنو تبقى لنا؟ AB على AC. شنو هو التعريف؟ الضلع المقابل للزاوية. شنو الضلع المقابل للزاوية سي؟ هو AB. ها شنو الضلع المحاذي للزاوية سي؟ هو AB. فهمنا؟ يعني شنو هو الطونجونت؟ الطونجونت إما نخدم بهذه الطريقة ديريكت، يعني ندير الضلع المقابل للزاوية على الضلع المحاذي للزاوية، ولا ندير طونجونت الزاوية يساوي السينوس ديال الزاوية مقسوم على الكوسينوس ديال الزاوية. المثال ديالنا هنايا يعني بحال الزاوية سي، اش عطاتنا؟ AB على AC. AB هو 3 على 4. صافي. حساب مثلثي أما هو. عندنا 3 الحوايج خاصنا نعرفوهم: لو كوس، لو سين، اي لو طونجونت. لو كوس التعريف ديالو هو الضلع المحاذي للزاوية على الوتر. سينوس إكس هو الضلع المقابل للزاوية على الوتر. والطونجونت هو الضلع المقابل للزاوية على الضلع المحاذي للوتر، أو الطونجونت إكس يساوي سينوس إكس مقسوم على كوس إكس. هادشي اللي كاين. هادو هما التعريف ديال هاد الجيب تمام والجيب والضل تاع زوايا حادة. هذا هو التعريف، شي حاجة سهلة. دابا بغينا ندوزو لواحد علاقات خاصة. كاينة علاقات ديال حساب مثلث. عندنا علاقة تقول سينوس إكس أس 2 زائد كوس إكس أس 2 تساوي 1. هذه علاقة، وهذه تناخدوها يعني ديما تنخدمها. كوس نفس الزاوية، ولكن نفس الزاوية، يعني سينوس أس 2 زائد كوس إكس أس 2 تساوي 1. نثبتوها من هنا. شنو هو السينوس ديال سي؟ نشوفو الزاوية سي. السينوس ديال سي هو الضلع المقابل 3 على الوتر. وشنو هو الكوس ديال سي؟ الكوس ديال سي تساوي أسي اللي هي 4 على 5. غنشوفو واش ما تعطينا واحد. سينوس أس 2 إكس يعني 3 على 5 الكل أس 2 زائد كوس إكس 4 على 5 الكل أس 2. شنو 3 يعني 3 أس 2
كاين الأقواس، يعني بما أن الأقواس كاينين يعني أس 2 3 أس 2 و حتى 5 أس 2، يعني تنفرق الأس عليهم بجوج، زائد 4 أس 2 على 5 أس 2. 3 أس 2 هي 3 في 3 9 على 5 أس 2 هي 5 في 5 25 زائد 4 أس 2 هي 16 زائد 25. مجموع عددين لهما نفس المقام نحتفظ بالمقام اللي هو 25. 9 زائد 16 اللي هي 25 على 25 تساوي 1. احنا ثبتنا العلاقة، يعني سينوس أس 2 زائد كوس أس 2 تساوي 1. وراه تيعطيوها لكم بزاف، تيعطيكم بزاف على يعني أمثلة أحسب وتيكون فيهم هاد كوس أس 2 زائد سينوس أس 2 تساوي 1. يعني مثال نعطيه لكم عاوتاني تيتعطى، يقدر يعطيكم متطابقة هامة. اش بيعطيكم فيها؟ تيعطيكم سينوس أس 2 زائد كوس تعطيكم سينوس إكس زائد كوس إكس الكل أس 2. تيقولك احسب هاد المتطابقة. اش تنديرو؟ تنديرو التعريف ديال المتطابقة أ زائد بي الكل أس 2 هي اش؟ أ أس 2 زائد 2 أ بي زائد بي أس 2 متطابقة. نكتبها لكم هنا أ زائد بي الكل أس 2 اش تساوي؟ أ أس 2 زائد 2 أ بي زائد بي أس 2. هذه متطابقة. فين تبقى هنا؟ تبقى على هذه العلاقة باش نحسب ها أ ها بي، يعني سينوس إكس أس 2 زائد 2 سينوس إكس كوس إكس زائد كوس إكس أس 2. عندنا 2 سينوس إكس كوس إكس زائد سينوس أس 2 إكس زائد كوس إكس. اش قلنا تتقول؟ هي 1. وهذا حساب ديال هادي، يعني 2 سينوس إكس كوس إكس زائد 1. بغينا نمشيو للطونجونت. طونجونت أس 2. طونجونت أس 2 اش بيساوي لنا؟ بيساوي سينوس أس 2 على كوس إكس أس 2. يعني طونجونت أس 2 إكس اش بيساوي لنا؟ شنو هي سينوس أس 2؟ هي 1 ناقص، بغينا نديو الكوس هنايا بتولي 1 ناقص كوس أس 2 إكس على كوس أس 2 إكس. يعني طونجونت يعني 1 على كوس أس 2 إكس ناقص كوس أس 2 إكس على كوس أس 2 إكس. اش درت؟ باش ما دابا طونجونت التعريف ديال هادي راه من المسلمات، يعني في الرياضيات سينوس أس 2 إكس زائد كوس إكس أس 2 تساوي 1. هادي راه بحال قلتي تعريف، يعني هادي نخدمها، يعني ما يعني سينوس ديال زاوية أس 2 زائد كوس أس 2 ديال نفس الزاوية ديما تيساوي 1. طونجونت أس 2 إكس هو سينوس أس 2 إكس على كوس أس 2 إكس. وانا نشد سينوس أس 2، إما نشد سينوس أس 2 ولا كوس أس 2. حنا بغينا غير نشدو الطونجونت أس 2 إكس بدلالة كوسينوس. يعني سينوس أس 2 شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا 1 ناقص كوس أس 2 إكس. وانا نفرق، يعني درت عندهم نفس، يعني 1 على كوس أس 2 ناقص كوس أس 2 على كوس أس 2 نفس المقام. يعني من هنا لهنا راه ما كاين حتى اختلاف، غير فرقت، يعني درت 1 بوحدو على المقام ودرت كوس أس 2 إكس على المقام. اش بتعطينا؟ هي 1 على كوس أس 2 ناقص 1. يعني طونجونت أس 2 إكس يساوي لنا 1 على كوس أس 2 إكس ناقص 1. هادو تعاريف، يعني نخدم بهم. يعني طونجونت أس 2 إكس تساوي 1 على كوس أس 2 إكس ناقص 1. هادو
علاقات مثلثيه تنخدم بهم في بعض التمارين اللي عطاونا نثبتوا شي علاقه اثبت ان هذه العلاقه تساوي هذا العدد. تنخدم هذه العلاقات. دابا نمشيو للزوايا الاعتياديه اللي هما ساهلين يتحفظ لهم الكوسينوس. عندنا الزاويه اكس سينوس كوس طونجونت. عندنا اول زاويه هي صفر، كاينه 30 45 60 والزاويه 90. نبداو بواحد الطريقه: صفر واحد جوج ثلاثة أربعة. تبعو معايا. تنديرو الجذر. جذر صفر هو صفر، جذر واحد هو واحد، جذر جوج هي جذر جوج، جذر ثلاثة هي جذر ثلاثة، وجذر ربعة هي اثنان. وتنقسمو كلشي على اثنان. يعني تساوي واحد، يعني السينوس ديال 90 هو واحد. تبعتو معايا؟ اللي ما حافظهمش، اللي ما حافظش هاد الزوايا بيدير واحد الطريقه: تنديرو صفر واحد اثنان ثلاثة أربعة وتندير لهم الجذر. جذر أربعة هو اثنان، جذر ثلاثة بيبقى ثلاثة، جذر اثنان هي جذر اثنان، جذر واحد هو واحد. وتنقسم الكل على اثنان. صفر على اثنان هي صفر، اثنان على اثنان هي واحد. وتنشوف صفر وتسعين تيكونوا لنا زاوية قائمة. صفر زائد 90 هي زاوية قائمة. إلا كانوا جوج زوايا تيكونوا زاوية قائمة، السين ديال وحدة هو الكوس ديال الأخرى. بحال دابا صفر مع 90، السين ديال صفر هو الكوس ديال 90، والسين ديال 90 هو الكوس ديال صفر. تيكونوا مخالفين. 30 مع 60 شحال الكوس ديال 30؟ هو واحد على جوج، يعني هو السين ديال 60 واحد على اثنان. والكوس ديال 60 هو واحد على جوج، هو السين ديال 60 هو 3 على جوج، هو الكوس ديال 30، يعني جذر 3 على جوج. صافي. ال 45 تيكون بحال السينوس يساوي الكوسينوس، جذر جوج على اثنان. بالنسبة للطونجونت صفر، الطونجونت قلنا السينوس مقسوم على الكوس، صفر على واحد هو صفر. بالنسبة ل 30 واحد على جذر 3 غتعطينا جذر 3 على 3. 45 هي واحد. 60 جذر 3 على واحد هي جذر 3. و90 غير معرف، لأن ما كايناش واحد على صفر في الرياضيات، واحد على صفر غير معرف. الزاوية الاعتيادية دروكا ساهلين، إما ديروا الطريقة اللي وريتكم صفر واحد جوج 3 4 وندير الجذر ونقسم على جوج تعطينا، ولا نحفظهم هكا صفر واحد على جوج جذر جوج على جوج جذر 3 على جوج واحد. وتنقلب، تندير صفر 90 مع صفر تيتقلبوا، 30 مع 60 تيتقلبوا حتى هما، وال 45 راه تتبقى نفس الكوسينوس نفس السينوس نفس السينوس نفس الكوسينوس. والطونجونت راه ساهل في الحساب. هادو راه تيتحفظوا، خاص بنادم يحفظهم لأنهم زاوية اعتيادية. تنتمنى أنه يكونوا فهمتوا شوية وأن الدرس يكون مفهوم. وإلى اللقاء في فرصة قادمة، وتنشكركم على التعليقات ديالكم، وما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم،
وبالنصائح ديالكم يعني اللي ما فهمش شي حاجة يقولها ليا، وإلى اللقاء، تبارك الله عليكم.